علاش وقتها ما جددتش عقدك؟ كان يوفى في جوان 2019، انت خرجت في جانفي وقتها، حبوا يجددوا لك، انت وقتها ما حبيتش، شنو صار بالضبط وقتها بالضبط؟ والله مش ما حبيت، c'était une occasion معناها باش واحد يخرج l'Europe وكل. وقتها كان سي مروان حمودية ال président، حكينا بالباهي، معناها حكينا برشا مرات، وهو معناتها تفاهمنا وكل. قال لي اذا تحب تخرج واذا تحب تشوف معناتها الكره لبرا وكل، l'essentiel جمعية تربح فلوس، l'essentiel ال club تستنفع، ما تخرجش هكاك وكل. تفاهمنا بالقدا. هي ما اقترح عليك باش يمدوا لك العقد نتاعك ولا؟ اي، كانت اقتراحات للتمديد وجات زاد الاقتراحات للخروج. ما تفاهمتوش في الفلوس ولا حاجة هكا؟ لا لا، مش حكاية فلوس، c'était des ambitions اكثر منها فلوس. انت شديت صحيح تمشي l'Europe؟ مش شديت صحيح، c'était des projets، معناها des projets تاع foot، انا حاجة اللي تنجم توصلك المخير، انا حاجة تربح منها انت، تربح منها ال club. c'était هكاك معناتها، ما كانتش حكاية فلوس بالكل. باهي، l'offre نتاع ستراسبورغ كيفاش جا؟ والله جا، تفرجوا فيا معناها pas mal de fois في الماتشوات، c'était على طريق mes agents، معناها ونوجه لهم تحية بالمناسبه. voilà، contacté هم les agents تاعي، يتفرجوا فيا، من بعد زادوا عاودوا يتفرجوا فيا، بشوية بشوية قعدنا نقدموا في الحكايه، لين معناتها في الاخر خذاو القرار باش يعملوا une offre ويصير الانتداب.